مرحبا كنت على غاية من نبدأ تحدي الألوان. بنروح على البيت. تحدي الألوان. okay. تمام. okay okay، احنا هون. كنت جهزنا. هلا انا ما جهزتش لسه البس. وانا لسه. انا باللون الازرق، انا بموت في الازرق. okay، انا راح اختار البنفسجي. يلا بنروح نلبس. okay، راح البس عادي، انا راح البس سماعة. اللونين. انا نروح البس في سماعة، اشلح السماعة لانه هلا الجو بارد. اه يا جماعة، سما هسه راح تلبس الهودي، بس اللهم تختلف لون. بلبس عليها هاي البلوزة التحتية مع هاي، بس اللهم بغير لون blue. بحب هذا اللون اكتر، مش هذا، لا. okay، لبني لبني. لبني هيك. okay، هذا حلو. مو هذا، هذا اللي بحب. انا راح اختار. اصبر علي. يمكن اربط شعري، مش عارف. ما راح هذا حلو، هذا حلو، انا بحب هذا. هذا حلو. هذا احلى على البنات. خلص هون. بعرف. تمام. بس عشان اغمق. تبين. البس باو تربان اشي هيك. لبس زي بوت. خلص البطاطا مش مشكلة. بدون شنطة. بلبس شناتي. تمام. لبس عليه لا. حلو، اشي. لا بدنا ازرق. في ازرق. عنا. عنا. تمام. في انا البيت. بلبس الازرق. انا رح اعمل اشي تاني، ضربت شعري هالمرة. وانا بضربت شعري. كانت لا، انا عشان بدي اعمل شي عشان يوم التحدي تاعي بدي اسوي عشان بدي يمكن لفوق. لا، بدي هي الألوان كتير كتير، بدي اياها التحدي هذا. okay. مع بكلتين هدول. بكل ابيض. عشان لون زرق. لون. okay، هسه دوري، يعني راح اخلي كل بشرتي نفس الاشي، هسه راح نحط على الشعر. اول اشي خلينا نلبس. okay، بدل البلوزة هون الهودي. زي تحتيها. okay okay، هي هذا اللون يا ليش بنفسجي. okay okay، هذا بجنن. okay، هذا راح البسه، راح البس بط عليه اسود عشان ايش، هو هيك بيجي على اسود عليه. هسه راح اشلح الشنطة. okay، وراح فيش حلوقة، ما في. راح اقلب السماعة، هسه راح اسوي تمشيط بشعري. okay، لا بديش اخلي شعري نافل. خلاص هاي عجبتني. okay، ما بدي هيك، بدي هيك. okay، طلعت 10. لا okay، هاي اجهزت. احنا مش بس حلوقة، انا راح البس حسب حلوقتي. okay، بدي اشوف انا حلوقة لونها بنفسجية. طبعا اللؤلؤ هذا رح تعال. حمام. نمشي مع الصالة. يلا. okay، انا عندي ادور هون، اصبر شوية. هي لون blue. ايد على السريع بدون اي تفكير. طب انا بدي لا لا تنسى الناس الابيض اني انا تحدي بلون الازرق. هاي كمان الازرق، بس انا بدي احط هلا عشان السلسال ممنوع. ما مش لحي حبيبتي، ايش اسمك نوع؟ لازم البس حلق، لا بتسكر. تسكر تسكر قاعدين فيش الك حلق. دوري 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 شو البوت. ليش شلحتي البوت؟ انا في بوت ازرق صح، حلبسه. هي المفروض البنطلون ازرق كمان، فيش عندي يعني صراحة ما عندي بوت ازرق. هي وين البوت الازرق؟ هيو جاهزة للتحدي المناسبة. شنطة زرقاء. أنا خلصت أخذت كل إشي للبيت. طبعا أختي في ألاقي سنسل أزرق مرة كمان هيك، بس ما في. فيش نهدي ولا أزرق للأسف. مليون عاملة خزانة مليون واحدة للشو اكسسوارات فيش. طيب شكرا. بس كمان في طاقية زرقاء، فيش أحلى من هيك، فيش برضه. شو بدنا ندوري؟ في مضر لأختي. ما بدي نظارات. خدي يا أختي. قديش بحبهمش. بلاش. لا أنا حظي يا جماعة الخير. خدي تعالي ممنوع البوط. خدي الشبشب. في نهدي. في بوط نهدي؟ أكيد كمان في المحل. طب اشتريه وتاخذيه، البسي أول إشي هون، يلا روحي في الصندل عادي حلو. طيب ماشي خلص، بس بدي حلقة ثانية بتسكر. اشتري من هناك. طب يلا. بتقدري تسكري عادي، بتسكرش. لا بتسكر. يا أنا بس شنطة. بلاقي شنطة. شنطة هناك بتلاقي. يلا امشي. أنا محظوظة في التحدي. يلا امشي. أول تحدي رح نروح على بدي أشتري أشياء إلي. أول نروح ناكل. يلا. لا. نروح ناخذ. بدي أروح، بديش أنا، مش كمان أنا أختي كمان. لبسني كله بعدين بروح. طيب يلا. أول رح نشتري ملابس هون blue. استنى المحل فضة، شو ماله فاضي؟ مرحبا هاي. من كثر الأزمة. okay شو ماله؟ بدي هذا بس شاخده خلص. بدي اخده كله، بدي اخده كله عشان خلينا ناكل عشان جوعانة. قلت لك تعالي كلي. لا خلص خلص، يلا على المخبز. هاد خليه عندك ماشي. نمشي نروح اول شي ناكل. يا جماعة يا ريت يا ريتني. شكله أنا بحبه كتير كتير، بس أنا بدي كيكة. شو بس. مرحبا. أهلا. أنا بدي كيكة نهدية. كيكة تفضلي blue. حاضر. شو في اليوم؟ متحدي ألوان ولا شو؟ لا شوف اليوم ما في كيكة نهدية. وعصير نهدي. فيش عنا. بلا في. مرحبا، بدنا كعكة نهدية. يعني كيف قوالب بتكون صغار، يعني تجيبي وحدة نجمة وحدة فراشة. ماشي. شوفي لهم هدول، هي أزرق، هي نهدي. خلص خليه هون غير ما هي جاي طلبية تجهز. اوه بتعمل والله صعب. شلون نهدي؟ في عندي نهدي. شو نسوي؟ انت محتاجة النهدي. بعمل زر. الأزرق شو الصبح خلص. أي في تمام. نرجع الطحين مكانه. تمام. بس نجيب القالب. هذا من للأزرق وهذا للنهدي. رجع القوالب محلها. حلو، بتحس كده شوي أزرق وفي عنا نهدي. برضه ما في نهدي، ما في نهدي برضه. بالله سهل. حطي. نحطه في الفرن. مش عندي فكرة. إيه إم هاي ترى هاي هيك فاضية. هي نهدي بس مش أزرق. تمام، ما طلع فوقها. صعب. اسخني لسه. هو هيك هو نار. أنا إيش أسوي في حالي يعني شوي. شو الحياة؟ أنا رايح شو بروحكم مش دخل. بدي أعطيني إياها. يلا. تفضلي اشغلي كيكة زرقاء للهدية يعني. Okay شكرا. نجيب لك عصير. Okay. تفضلوا. هي زرقاء صح؟ Yes بتجنن. أنا بتصدق. تفضل. هذا في نهدي يعني. أكيد بس هذا في نهدي. أعطيني. والشنطة فيها نهدي. أنا؟ آه. شكرا. Okay. إيش بعد؟ هتفتحي تفضلي. Ouch. شكرا. Okay خلصنا أول جهر، أول أكل خلصنا أول إشي التحلاية. نحاول ناكل بعدين نتحلى نصير شو نروح على البيت نرجع. نروح بالأول على مش عارفة إيش أقول. نروح على مكياج. يلا يلا. مرحبا أهلا. نسال اللون المهدي blue. أوه مهدي. شو نمشي؟ جيب شنطة حتى الشنطة عندها مش بتعمل كيف. لا أرجع مهدي. Wow بلشت. أي شيء أزرق أو خلاص من آخر درجة من أحلى. حواجب يا إيش معي؟ ما فيش. ما في شي أزرق. شكرا شكرا. الله الله الله. نشوف. ما في نحكي. عادي. لا وين بدي؟ بدنا ناخد هاي الفرشاية عشان نحارب، عشان نعرف نسوي شي. يلا قديش؟ طيب ماشي. طلع جديد غير تبقى. Oh, cute. تمام خلصت من أول مرحلة. ثاني مرحلة هي سوبر ماركت. نروح مرة تانية هون. كتاب أزرق. شو تمام. لا بس ما في إسراء. عندي سماعات في الطريق. يا حلوين بدي أخذ المايك تطرج هذا المحارم اللي انتي تمام تفضلي. أخذت مكياج خلص، أخذنا كل شي من هون. مرحبا، انتهى اللابتوب. لا يا جد لا، ما في اشي بدنا نحكي هون. بدي استشوار هاي البوكلة هاي عشان نشتري بس. يعني استغفر الله، ما لقيتش اشي. نروح لا عبوة. صراحة ما حبيتش كتير البوط في اللي هون والبلون الأسود مش حلوة كتير يعني. مش sorry، صراحة ما لقيتش اشي جد. بطلع ليه جد. انزل. ايه طوقك، انا احفظ منك. مش عارفة اسوي. تمام، هلا بنروح على فقرة الملابس. شو عشان blue هاي. Sorry، شنطة blue قلت اخذ بس هاي. خلص خلص خليها البجامة بس. طيب يلا نحكي لك حاجة عادي اصلا ما في اشي بدنا نحكي بالمرة. انا رحت على البوت وبنفس الوقت واعي. يلا حضل في الشوف اللون الأسود من ناحيتي. الله أكبر، لا ما في اشي. تمام، مش عارفة شو فيه، فيش اشياء. خلينا نروح ناكل ايس كريم. مرحبا، أهلا. تمام، أغراض على الأرض لأنه صراحة مهمة كتير. طيب نقعد برا. طيب يلا. ما بحبش بدي بوت بلون blue، بدي بوت بلون نحكي حاضر. تمام، بارتوس ولا بكاسة؟ لا بأرطوس. تمام، احنا نحكي وش بلون blue. يلا تحت تاني نحكي. لا لا okay. Okay الحمد لله. نكمل. تفضل تفضل تفضل، روح على الكاش، انا كنت فاهم. تمام. تفضل. اليوم أنا ما لقيت إشي كتير زي هيك التلفون، ما لقيت. لما في بوط مثلا ثانيا أنا شو أسوي؟ مش عارفة أسوي إشي. بس شو نعمل؟ وين نروح هلا؟ الصراحة أنا تهت، مش عارفة بدي أروح. أنا إيه صار هلا؟ وين نروح؟ جماعة مو عارفة إيش بدنا هدول الأزرقات. حتى ما أكلوش لما صبح على الحاجات مثلا على الكيك على الآيس كريم ما أكلوا شي. طبعا ما في إشي نحكي كويس إنه فيش حدا مجنون زيهم بيجيب هيك شغلات. طب يمكن نروح بلا سبق خلص بديش اشتري من حالي بوط، خلص بدي اشتري بس مش لاقي اشي. لأن لقيت يا اشوفك تقيسه قدي بالضبط على النمرة. أين البوط راح؟ في الكيس. خياطي بيجننوا. بدك ايش تبي فيه؟ رجع أغراضك بدل ما كركبتي. بس بس. بدي الكيس ماشي. okay رح نرجع لكم بحلقة الثانية، الجزء الثاني. يلا bye.